Yo, what's up guys، معكم دعم فيديو. اليوم عن فيديو يا شباب مثل ما بتشوفوا جايب مع clan TD. فيا شباب اذا بدكم ننزل فيديوهات عن اكتر مع كلانات اكتبوا لي بال comment. وها هو اول game الي win بال season، يعني حماس مليون يا شباب. وانبسطت اخر شيء انه ربحت ال game وقرطنا carry عم كل اليكسو يا شباب. فحيكون رابط قناته الاليكسو تحت بال description. فيلا let's go. هون يا ولد ولا ما اعمل block لحدا، مش مني من هون. لا معي snipe واحد، تبع عم بقول لك معي واحد sniper هي بالأوضة. ليه؟ حسب ال calculator تبعولاتي انه اللي يسوق السيارة هون او ال sniper، يعني من هاي الجهة. معي صدام ها. oh my God، في 10 هون بهالبيت. جاي طفى انا مو كنا مع بعض. يا زلمه على اساس واحد oh your طب أربعة. God. انا قلت لك معقول يكون أريد هنيك اول، shotgun. مش قلت لك انه واحد ولا اربعة. my God، اريد shotgun. انت ليك، انت بس احضر ping. يلا بدنا كليب يا زلمه. يا باب يا باب. كل هذا يسمونا تيفو نينجا. شوف الساعة بس عشان أليكس. مع رشة نيك third. وشوية اللي بدك اياه مجاميع، حيلا pro player بيجي على راسك مجاميع. بس في عندك pro player اسمه اليكسو هيدا leader TD، حطه كمان مع الرش. ليش ليش ارحمني. ارحمه. اذا في كده sniper حنحل اللعبة. اطلع اطلع ديف اطلع. خيي. انا بوديني على الجنة. عالم عالم عالم. عالم ولا يا باطل شو عملت فيه؟ هودي zone. يا crack one shot dead. كتير aim ي مخيف ما قلت لي. بتحس براحة نفسية. يلا حدا يطلع. شو جيجي مسكوني ها؟ مسروحين؟ مسحورين. هي اللي هي. طب يلا تعال. ping كتير وحشة بالخير انا. لا خذ هدية. افتح الباب. اكيد الي لانه انا معرف. يلا كسرها. يلا كسرها انت وياه. كمان دورة. حرام عليكم هلا رح. ياي. في بانيا. رجع يفتح لي كم معي. كله SMG. ايه push ups. ايه ارقص. ايه هلا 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 ولا يا معفن. ايه عصو عصو. اليكسو اليكسو يا اطلع اطلع اليكسو. اذا بعوضتني نار بدي افهم لعبة. لك معك مخ على السفينة قاعد فوق قاعد عم يقوس knock. يا ابن الممحونة. كلكم قرش علينا اسبوع. كيف هاد؟ طب ما حاعطيك يلا. knock. عم يجلدوه لدبتي. اوف حسن قتل حسن، قتل حسن. لعن اخت امي لهي. شنو بدل بالسفينة؟ لك لك كيف قاعد فوق؟ اوسع عليه خيي. لا اوسع عليه. لك بتخبي فيها للسفينة ابني. هذا الله وحد الله. He's gay. كانت خبى ال loot. هي نزلت نزلت نزلت. full full ملونة. تعالوا. الكسو zone. جيتكم. شو هالمرة ما بطلع فيها. شو بدك؟ ما بدي. خدنا خدنا يا ابن الها. تعال زومبي. زومبي عم يعاني. بيطلع فيها بياكل ميدان مسبي، خليه تحت اشرب. لا بس في مشكلة صغيرة، ما بعرف كيف انزل. لا حبيبي بالايه ضلك كابس. بعدوا عني. لا لا. الله يوفقك. والله تضحكي يضحكوا عليك. هي هيك بينزل. عم عارف بيجي حدا هون. يا انا بطن. عملوا شيك عملوا شيك عملوا له امه. بدي البندج. نخطف البندج. طب طب طب. حبيبي شكرا لقدرتك يا شق العرب. اوه مات جاك. هذوك ابن الحرامية. يا خمسة هاي ماتت. حبيبي لا خلاص فولنا. يا حرامي يا ابن الهاها. ريكسو. انا اخر واحد كتبت okay؟ بعد في خمس. لك اذا بربحوا يا اليكسو رح نزلوا عندي على اليوتيوب. اليكسو كبير. يلا يا شباب جلسنا لا معوض. نربح. عندي هيا واحد. هونيك. يا ثالث pump epic جابوا على بعض. حط mark يا اليكسو. هون هون ورا. هاي. نقوني روح. يلا علي لعيونك يا اليكسو كليب عليها. بس خلينا ناخذ ال pump ال epic. خلينا نعمل متقدمين شي كمان نجيب كليب عليه. انتبهوا حصارنا خليكم في بعض. okay كليب لعيون اليكسو. ايه هتقول كي انت عرفت. فكرت واحد ضدنا عرفت. عندي ثلاثة. 40. 11. لعيب. ها بس شاطر يهرب. ها معلميته اما بس الهروب، مش معلميته يهرب. طالع نعنوع ما بعرف لمين. كلهم قاعدين بالبقرة. يي رح موت انا. يي كيف؟ شو الموت؟ oh my God. لعيب اليكسو. واحد هون. يلا يا زومبي جمعة طيب. no. yeah. طلع في واحد ping 0 سرقنا من ورا ورا. GG اليكسو، by the way I'm zero ping. الله بس ها هطلع sniper بس من بعيد. شجرة متكسر تصويرين ورا بعض، ايه بيتكسر. شفتوا وين؟ فوق فوق فوق. ابلع تعلم ما ترد علي. ليش صار مخيفة. هذيك سؤال تاخذ من عندي حموت. معه minis، معه minis. ضل عليك واحد هون noob. Noob بس مش noob. معه ضده اثنين مش واحد. واحد. انا بعدني عايش. اه صح واحد ضده. يلا يا الكسو. حطيت لك هو. يلا يا الكسو يا معري، زبط ولك. زبط عولك. هون قدامك قدامك. ورا الشجرة، ورا الشجرة منيح. ورا الشجرة هيدي اللي حتى. لا اللي قدامك، ايه قدامك. شفتوه؟ عم يعمل. عم عم يلعب، عم ياك. ما snipe ها؟ ما تقرب راسك يعني. Don't try this at home. حرق حاله. عم يعمل. كثير bot، over bot. ما حرق حاله يا حرق حاله نص. خبيث يا زلمه. حرق، عم يحرق حاله GG. يموت من حاله. يموت من حاله. GG طفي عليك. Oh my God. كم kill، كم kill شاب؟ انا 10، روبي 2، كابو 1، هذيك 6. ان شاء الله عجبكم الفيديو يا شباب. اذا عجبكم الفيديو مثل like subscribe share، وراح يكون قناته لالكسو تحت بال description. قناتنا كاري اخت شديتي، ويلا peace out شباب.